البلاصة غنديروا لها الميراج باش نديوها لل virage. المهم كما تتشوفوا، الفقاسه ديالنا ضربات 18 يوم. هي تتشوفوا 18 دقيقه، يعني خصني ندير لها الميراج وخصني نحيد لها التدوير باش نشوفوا الانتاجية ديال الخصوبة اللي عندنا. اللي مخصبه راه غنديروها في فقاسه، واللي ما مخصباش راه غنحيدوها. دابا راه غنهزو هاد اللعيبة ديالنا. هذا هو البيض ديالنا. شنو نبقاو التحراك راه وصل ليه. المهم نحيد هاد الكابل ديال التدوار. شتي دابا، شتي شحال l'alarme تتصوني. دابا حيدنا لها الكابل ديال التدوار. شوف بحال هكا. دابا راه غنحطو البيض ديالنا باش نديرو ليه الميراج اللي مخصبه ولا ما مخصباش، نشوفو شنو كاين، الانتاجية ديال الخصوبه. المهم الخوت، دابا كما تشوفوا راه صيفط البيض ديالي. هذا هو اللي كنت داير في الطاس. دابا غنحيد ال rouleau وندير الميراج ديالي، غنشوف البيض اللي مخصب. نحيد هذا ال rouleau هذا. اجي قرب معايا تشوف. هذا ال rouleau سالا الدور ديالو. تحيد هنايا تنحطو. دابا هنايا الشبكة ديالي انا déjà مركبها. خلي داكشي كلشي عداد. نشوف راه واحدة هنا، خصني نزيد فيها شوية الماء ولا كذا ولا بعدا شاربة. شي الأيام الأخرى خصك تكون تطلع الرطوبة مزيان. دابا غندير واحد الطريقة. ندير هاد اللعيبة ديال هكا. ونشعل الفلاش. اجي تقرب معايا باش تشوف البلاصة ديال الفلاش. الخوت، هادي راه تتبقى مبروغرامي على الجهاز 18 خدامه. غنشعل هاد اللعيبة ديال الفلاش. عرفتي الخوت، هاد المرحلة هادي تسمى مرحلة حاسمه. كي خليتها في الجزء الثاني، قلت لكم ما دجاجتي اللي مرشومه اللي عطيتها التومه. اليوم غنشوفوا الحصيلة ديال الخصوبة عندنا وصافي. المهم غنتوكلوا على الله كاول بيضة لينا ديال استراليا. ديال الخوت مات فيها الفلوس. نقول لكم en départ. هاد البلدية ما خصهاش تمشي مع هادو. استراليا ما خصهاش. كما تتشوفوا، الاصل ديال الخصوبة لقيت تقريبا شحال ما مخصبش، 3، 6، 9، 12. 15 بيضة اللي ما مخصباش و 30 بيضة اللي مخصبه. دابا الخوت غنحط البيض. خوت حتى لهنا سالينا الفيديو ديالنا. يعني ما بخلت عليكم حتى شي حاجة. من اصل 45 لقيت 30 اللي مخصبين، 15 ما مخصبين ان شاء الله. يعني راه كما تتشوفوا راه شي المرات ما تشوفوش la faute من التفقاس، يكون la faute من الخصوبة. هذا حاليا la faute من الخصوبة. هذيك 30 بيضة اللي بقات حاليا راه مازال ما عرفتش تقريبا شنو اللي غيقد يخرج لنا فيها، شنو اللي غيقد يموت. يعني انا هنا واحد 3 ايام غنشوفو. فين الخوت؟ يعني بخير، امور مزيان. كما تشوفوا اليوم راه قالت لك الحطانه باش نحط فيها الفلالس ديالنا. غنبارطاجي معكم الحطانه، راه تسرعات بزاف، شي حاجة من الاخر. كما تشوفوا هي الحطانه ديالنا، شي حاجة الله يبارك. امين شتي مبرز، شنو كدير؟ اخي اليوم كما تشوف راه تزاد عندي فلاس، ودابا لقيتيني غندير سنيده وشوية الماء دافي، على اساس ندير فيه سنيده وشوية الماء دافي باش نقاد تقريبا. يعني اول مرة فاش تزيد الفلوس ضروري خصك دير ليه سنيده والماء دافي. علاش؟ تيكون يلاه زايد ما غيقدش يتعلم عادي اصلا. وانا تنشوف بزاف ديال الناس تيديروا هاد التجربة هادي. وكما تشوف بلا شي حطه شياطه، اجي تشوف معايا الحطانه اللي وجدت ليها واحد البيت ياسر. اجي ها هي الحطانه ديالهم، راه الماكلة حطيتها لهم تما كلهم ياك. هنا فين غادي الجليجه تما فين غندير الماء، وغنبارطاجي معكم الفلالس اللي خرجوا دابا في الفقاس، واللي باقي ما خرجش غنعاونو يخرج، فهمتي؟ اللي باقي ما خرجش غنعاونو. تنديرو الماء دافي، ها هو الماء راه دافي. تندير سنيده تنحركها مزيان، ماشي تكون حلوة بزاف، يعني عادي بحال تقول تشرب شي طاليان طوبة بحال هكا. فهمتي؟ بحال هكا يكون دايز، تحرك مزيان، المهم ما يكونش فيه داك المذاق ديال الماء عادي وصافي، يكون حلو شوية. الفلاس وصلات تزاد وتيكون طالع عليهم السكر. الامور مزيان. اليوم 21 الفلالس واجدين كما تتشوفوا. اليوم راه 21 الفلاس راه وجدوا. يعني غنشوف دابا اللي خرجوا واللي ما خرجوش الله بدا تينقبوا راه غنعاونوه. والصراحة انا راه مشوق نشوف هاد المفاجاة، بحال تقول حاط شي دراري عندي هنايا، مشوق نشوفهم الصراحة بزاف وحق الله. تنسمع الصوت وما قادش نحل، ولكن دابا غنحل ان شاء الله ونشوف شنو خرج ليا في هاد الفلاس هادو. اللي خرج الله يبارك راه غندير الحطانه، غنبارطاجي معكم الحطانه، غنوريكم كل شيء. صراحة راه ما بخلتش عليكم حتى شي حاجة، راه وريتكم من يلاه حطيت البيض حتى اليوم 21. اجي تصور بالله راه 21 يوم، شوف ها هي 21 day، يعني راه اليوم ضربات 21، الحرارة رطوبة داكشي راه هو هذا. يعني هاد الفقاسه هادي صراحة راه اللهم بارك، كاول تفقيصه ليا، ويعني كاول تفقيصه لك راه كاين اللي ما تيخرجش ليه كاع الفلالس. انا راه اول تفقيصه راه تنسمع صوت الفلالس، راه هادي راه هي اهم حاجة. واخا داير هنايا اكثر من 45 بيضة وبقاو 30 اللي مخصبين وتنسمع صوت الفلالس، الله يجعلهم يخرجوا ليا 5 غنكون فرحان، حيت اول تفقيصه ليا. ما عنديش الخبرة، ما عندي حتى شي حاجة، ويعني غير تنبحث وتنطبق وجاب الله التيسير. اجي نبارطاجي معاكم شنو كاين هنايا. يا بسم الله، حيدوا داكشي، ماشي راه مهم في البال كما قلت لكم ديك النهار في الفيديو. كما تتشوفوا كاين اللي خرج، هذا راه الله باش يخرج. تتعاونوا، خصك ضروري تعاونوا، بعدا راه قريب يخرج. ما عاودتيش شي قد يموت. شي تغوت. دابا انا عاونتو ولا تيتنفس، نخليه يدبر راسو. نهاول بلاتي نزيد نشوي واحد شويه. شي فمو كيجيبان. المهم الخوت، ديال الحصيلة اللي خرجت الاولى، انت كما تشوف هادشي اللي خرج، وكاين شي حاجة راه الله تتخرج كما تشوفوا، راه باقا تتنقب، راه الله تتخرج. الصراحة راه المهم راه داكشي الله تيتشق، راه بغيت نعاونهم شويه. المهم اللي خرج راه خرج، اللي ما خرجش راه هو عذاب. هنا راه الحصيلة راه غادا. مع الخضرة غنردو في الطاسه ديالنا. دابا غنزيد الرطوبه. دابا الخوت غندي هادو الحطانه 9 هادو، غندي الحطانه ديالنا. دابا غنحط فيها الفلالس، شي حاجة اخرى. ايوا الخوت، دابا راه تيمشيو ليه، تيهربوا على السخ، تيمشيو للسخونيه. ها هما. خوت هانيه بخير. اليوم 22، يعني غنهز الحصيله، اللي خرج خرج، اللي ما خرجش مشى لحد ولا تفرج. المهم الخوت، انا دابا غنهز الحصيلة ديال هادشي اللي خرج، اللي ما خرجش يعني راه دخل فيها الفلوس ولا شي حاجه، ما عندنا ما نديرو ليها. حاولنا نساعدو شي وحدين، راه كاين شي وحدين اللي ساعدتهم باش يخرجوا، وهذوك اللي البارح ديتهم الحطانه شي ياكلوا شاربين. دابا غندي خوتهم الاخرين، اجي تشوف. دابا نحيدو القاصه هادي. انا وين خرجت الليلة راه هو اللي عشق. شوف دراما، هذا دراما، أغلبية دراما كما تشوف دراما. دابا الخوت غنديو وحده خوتهم ديال البارح، هما اللي خرجوا البارح وهذا اللي خرجوا البارح. هادو الأغلبية دراهم.